السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نحضر معكم السردين مشوي في الفران. عندي كيلو ديال السردين بالريوس ديالو، غنضيف عليه الملح. انا بغيتو شوي يجيني منسم بالملح. غنخلطو بهاد الطريقة. غناخد مقلة ثقيلة غندهنها بالزيت. بهاد الطريقة غنستف السردين ديالي. بسم الله. انا درت عندي مخلط صغير وكبير، اللي بغى يدير السردين بحال هذا يديرو. حتى نكمل الكمية كاملة. من بعد ما ستفت الحوت ديالي غنضيف عليه الزيت. بهاد الطريقة. بهاد الطريقة غندير عليه الزيت، غندهنو بالزيت كامل. غندخلو الفران سخون، غندخلو غنقص العافية من التحت ومن الفوق. ولا عنده الفران ديال الغاز غيديرو من الفوق ومن بعد غادي يهبطو لتحت. ها الحوت ديالي من بعد ما شويته في الفران، ها الحوت ديالي من بعد ما طاب طايب من التحت ومن الفوق، ورافقته مع الزعلوك في الكوكوط.